أي إمكانية لمخرج من الوضع الحالي ما يتعلق بإسرائيل بالنسبة للبنان. As far as Lebanon is concerned, It isn't just Lebanon, it's also Palestine, of course. المشكلة الرئيسية هي فلسطين. the major problem is Palestine. مع لبنان هم إذا خرجوا من الأرض اللبنانية وأطلقوا المعتقلين ولم يعتدوا على لبنان لن يكون هناك مشكلة في جنوب لبنان. Now with Lebanon, if they come out of Lebanese territories, if they release the prisoners and if they don't launch aggressions on Lebanon, that won't be a problem. سوف تبقى المسألة سياسية حينئذ. Then the issue will remain political issue. الموضوع الأساسي هو فلسطين. The major issue is Palestine. هذا يرتبط بالفلسطينيين. And this has to do with the Palestinians. نحن لسنا في موقع أن نقرر بالنيابة عن الفلسطينيين. We are in no place to decide for the Palestinians. ماذا يقبلون وماذا يرفضون. Whatever to accept or not to accept. أنا اعترفت علنا نحن لدينا قوة صاروخية مهمة جدا في جنوب لبنان. I said it publicly. We have a very important rocket fire, missile fire in South Lebanon. ونستطيع أن نضرب بدقة أهداف كثيرة جدا. And we can precisely hit large amount of targets. والإسرائيليين لا يستطيعون أن يفعلوا شيئا. And the Israelis can do nothing. نحن لا نريد من خلال هذه القوة في جنوب لبنان أن نوجد حرب في المنطقة. Through the presence of this force, our force in Lebanon, we don't want to cause a war or to wage a war in the region as terrorists. هذه هي المشكلة الحقيقية بيننا وبين الإدارة الأمريكية. This is the real problem between us and the U.S. administration. من 2000 إلى 2005 اليوم. Now, between 2000 and 2005, أنتم تشاهدون نحن في الجنوب لا نفتح جبهة. you've been seeing this in the south. We do not open fronts. We don't open a front. الحدود منذ 2000 إلى 2005 هي حدود هادئة. And the borders between 2000 and 2005 have been calm. لبنان أم في إيران؟ ندربهم حيثما تقتضي الضرورة. نحن جهزنا جيش إن شاء الله سنصلي في الحرمين الشريفين إن شاء الله. لم أفهم هذه العبارة، ماذا تقصد بأنكم ستصلون بالحرمين الشريفين؟ هل سيغزو هذا الجيش الحرمين الشريفين؟ سنقضي إن شاء الله على النظام السعودي الكافر. كيف ستحاربونهم؟ قلت أنه الإمام سلام الله عليه قريب الظهور وسيظهر إن شاء الله وسنتوجه معه إلى السعودية لنحررها. نعم.